حلقة جديدة من ماينكرافت. طبعا اليوم راح نلعب يأتسيج هاي بكسولي، قصدي هاي بيكسل. طلع هذه الرقصة. ايه ايوه الله عليك الله. خلصت. فلوست يلا فلوست. كل واحد بيسوي فلوست فضحتنا. ياي انا ما افوز الجيم بسويها. طبعا هذا الأغراض يلي لازم، ذا الأشياء اللي لازم نصنعهم. الجيم راح يطول، بقطع لكم ولما يبلش الجيم برجع لكم. شباب رجعت لكم عشان دا أفرجيكم شي. تحمي بم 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 تحمي هون للبي في بي الأخير. تحمي تحمي الله يلعن هاك. هاي ليفل، استنى هذا قديش ليفله؟ 200 وشغله، 215 اللي احنا فيها. شباب ايكت انا يا شباب. هم الريدستون لا اكيد لا، سيدز لا اكيد لا ايوان بيكاكس لحاله، ستون كان فهمت شي بس اوكي. اتوقع هذه بتيجي معها اغراض ان شاء الله. انا بدي تولز، اهم شي يكون معها تولز. ان شاء الله يكون معها تولز امين. يلا برجع لكم. شباب اتوقع في هاك معنا في الجيم، انا متأكد انه فيها. شوفوا النار راح يضربنا هلا. شوف هاي هاي كل مكر. انا مشاك رب اخوي عامر كل مكر. شباب الله يعيننا في هذا الجيم، الله يعيننا عن جد. كل مكر. طبعا نقيت كت تاني، عجبنيش هذا الكت. هاي وين. اوكي شوية وبرجع لكم. اوكي شباب رجعت لكم، بس روحوا تشوفوا الشيء. طيب ليش بقدرش اكسر الشجر كلها مرة واحدة؟ اهم شيء اني اخذت تولز. انا بدي التولز، بدي شطر. طبعا البي في بي راح يبلش بعد 10 دقايق، ولا 10 دقايق هذول مش راح نلحق فيهم شيء كالعادة. وبعدين بجمع شجر وبرجع لكم. طبعا شباب حاولت اجمع كتير بس زهقت الصراحة، مش قاعد اجمع. فاول شي نجيب هذا. لا ضل 8 دقايق. ايش يعني اخذ لي دقيقتين وانا اكسر الخشب؟ ايه شو هذه يوتسيرا ولا بطيخ بلا شمامة؟ هذه يوتسي عذاب. يلعن ابو كلب. حسبني نحن البيبي مش مبلش من مكانها الا انت يزيح. يا الله ليش تلحقني؟ يعني وين ما انا اروح تلحقوني؟ في فرن سريع اتوقع بلوكت في حماية وجنبه اوكي. بجمع اشياء وبرجع لكم. طبعا شباب يلي مش عارف شو يعني مش عارف شو هي اللعبة ياتسيج، يعني قبل ما يبلش البي في بي لازم تظبط حالك. مرة تديها وانا ادور على كيف يا هذا. عمي منك كيف شو هذا؟ لو معي اكستراي كان هلا هاي العشر كوف. هاي بلش البي في بي من امتى؟ حم قصدي ندبو اتوقع او شي هيك. فحم يعني عيش. فحم صار مهم في اللعبة. لا عن جد خلينا اي حبة بيت روك.
لأننا مش ملاقيين شي. نسوي بلوكة فحماية، بعدين نحطها في النص، بعدين نسويها هيكي هيك كل اليوتيوبر بيسووا. كيف بيسووا الفرن السريع؟ next ما في حتى ما في ما في هنا. أيمن هيك أنا سويت شي غلط. لك فحماية هيك مع هاي. ها هي الغش، ضيعت وقتنا. المهم خلينا نكمل. الكيكس راح ينكسر، فبدي اسوي له الكيكس على السريع. بكاكس كمل تكسير. هات الكرافتنج تيبل. شباب اوكي شباب برجع لكم. اوكي شباب رجعت لكم. هذه الطريقة اللي كنت احكي لكم عنها، تجيبوا هيك تسووا هيكي وتجيبوا بلوكة قصدي هذا يروح هون. شو في؟ عشاني بلعب على تحديث قديم ولا شو؟ هيك انا بعرف اسوي. شكله لازم فرن احنا فيها. لا انتي الشباب شو فيها؟ هذا الفرنس لازم يسوي هيك. سويته ما نفع. لازم هيك شو اسمه ينطخ وما تسوى. يا عمي شو هذا؟ والله بطيح بالشمام. هاد 7 فرنس ونسوي هيك. نحط نص هذه هنا، النص الثاني هنا. طبعا شباب بلش وسويت لي درع ايرون. لازم هلا اكمل ان شاء الله احكم ان شاء الله يطلع لي حظ حلو. شباب لقيت شي كتير حلو. هذا بقدر اسوي منه بكاكس خرافي. ان شاء الله ما يفشلوني كمان مرة. هاي بيكسلت. ندخل هنا وين البكاكس هي. وين التاني؟ بدي التاني. لا مش هون، الى هون. وهي اتوقع لا. وينه؟ خلاص مش مهم برجع لكم. شباب طبعا بدي اعلمكم حركة كتير حلوة. بتسيبوا ترتشاية، بعدين بتحطوها في النص هنا، بعدين بتسووا هيكي. بيكسل مشان الله كل اليوتيوبر هيك بسووا. فشلتونا. وينها يا هيا. صح اللي بحكي. شايفين يا شباب؟ بس هاي بيكسل لازم تفشلنا. شو نسوي؟ لازم تسويها هاي بيكسل. هاي بيكسل زبطوها اللعبة. يمكن لازم ألعب تحديث جديد. شكله لازم، مش شكله لازم. المهم خلينا ناخد ايرون من هون وايرون من هون. نسوينا بنطلون، نسوينا شو اسمه حذاء. ما شاء الله صرت احكي لغة عربية فصحى. قصدي شبشب. اهم شي الشبشب. ونكسر الكرافتنج تيبل. نسوي كرافتنج تيبل كتير لانه مش قاعدة اكسرها مرة في الطريق. 7 بكفوا اتوقع. 7 بكفوا. هذا الفرن. على فكرة من قلت نبل برجع لكم. طبعا شباب لقيت دايموند. هلا بدي اشوف اذا بقدر اسوي
سيف مطور. بريكنج. راح تتمسخر انت. بدي سيف خنفشاري. هات نشوفه. دايموندا هذا من وين نجيبها؟ هذا من وين نجيبها؟ استنى خلينا ندور اذا نقدر نجيبها. نقدر نجيب هنا واحدة. اي يا عمي راح انتو تسووا لنا مشكلة انتو. في حبة دايموندا هون. انا سامع صوت مية او لافا. طبعا شباب لقيت لافا. نسيت اسوي بوكيت. يلا عادي نسوي لنا 2، 1 مية و1 لافا. 2 شباب في واحد هناك راح اعمل له. راح انه ملمس انا بس شو بدي اسوي؟ تعال نسيت اسوي درع دايموند. خلاص عادي اصلا عادي. هذا نحط هذول هون هيك. هاي سوينا واحد. طبعا البيكاكس تبعي انكسر. الايرون وكل شيء كلهم انكسروا مش واحد بس. هرب على فكرة. احسن. اكسر هذا واكسر هذا واكسر هذا واكسر هذا. يلا نزلنا تفتح نزلنا. شيرد. الله واحد غدرة من ورا وواحد من قدام. شايفين يا غشاشين؟ اوكي شباب وانا هيك مقطعنا. اذا عجبكم حطوا لايك، واذا ما عجبكم حطوا ديسلايك، بس الاحسن تحطوا لايك وتحطوا اشتراك. ويلا مع السلامة. باي. لا استنى شو باي هي باي.